السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد على القناة. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم باحسن الاحوال وبخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنحضروا واحد الوصفه سهله واقتصاديه دائما اللي هي الكريب بالحلو. لتحضير الكريب غادي نحتاجوا نص لتر الحليب، جوج بيضات، فاني باش نسمو. اللي ما كتبغيش المذاق ديال الفاني ممكن تنسب اي حاجه عندها، حامض، قشره الحامض ولا قشره الليمون، شويه الملحه باش نحيدوا البسوليه ديال السكر، معلقه كبيره ديال السنيده، جوج معالق كبار ديال الزبده ما تكونش قاصحه، تكون بحراره المطبخ، و125 غرام ديال الفورص. بسم الله على بركه الله. غنبداو غنجيبوا الخلاط الكهربائي، نديروا الحليب، نزيدوا البيض، نزيدوا البيضه الثانيه، من بعد ما غسلناه بطبيعه الحال غنزيدوا الزبده جوج معالق كبار. الزبده هنايا راه رطبه، راه دايبه، بريسك دايبه، ماشي قاصحه، يعني جبدتها من قبل. نزيدوا الساشي ديال الفاني، نزيدوا معلقه السكر سنيده، ونزيدوا شويه الملح، يعني غير واحد شويه ماشي بزاف، كتشوفوا هكا بين يديا شويه الملحه، وغادي نطحنوا هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا العناصر مع بعضهم ونحسوا بالسكر داب لينا. من بعد غنبداو نزيدوا الدقيق بشويه بشويه. من بعد ما طحنت لي كريب ديالي كيجي الخليط هكا، غادي نديرو في هذا الموزع، هو اللي كنخدم به باش نخوي في المقله في الطياب، نخوي بالقياس. هانتوما غادي تشوفوا الشكل ديال لي كريب، التكستور ديالو كيفاش، ما يكونش عاقد بزاف وما يكونش جاري باش تنجح معنا الوصفه. الا تبعتوا المقادير اللي عطيتكم غادي يجيكم مزيان. بالنسبه لهاد لي كريب ممكن سمحوا لي ممكن توجدوهم بالليل، ديروهم في الثلاجه على هذا الشكل هذا، ديروهم في الثلاجه والغد في الصباح طيبوهم لوليداتكم بحال هكا في العطله ديال السبت والاحد. تبغيو تفرحوا وليداتكم في الصباح طيبوا ليهم لي كريب للفطور، ولا توجدوهم على ما يوصلوا الضياف ولا يكونوا عندكم الناس، توجدوهم ديروهم في الثلاجه، ما يجيو فين يوصلوا الضياف بنص ساعه كتجبدوهم غير على ما تطلق هذيك الزبيده كتذوب وكتعاود ترجع دايبه، وكتبداو طيبوا كتحطوهم سخان للضياف. دابا غنبدا مباشره نطيب لي كريب ديالي. شعلوها غنطيبهم في هذه المقله هذه الخاصه بلي كريب، نتسناو عليه ما تسخن واحد شويه ونبداو مباشره في الطهي. المقله ديالي ها هي سخنات، ونبدا مباشره ندير الكميه ديال العجين ونوزعها على المقلاة، وإلا بان لي الزائد كاين في المقلاة نعاود نحيدو، ماشي مشكل. هنايا انا خويت الكميه الكافيه، نخليها تنشف من الجهه وغادي نقلبها ان شاء الله. الكريب ديالي من بعد ما نشف من التحت كتبان لكم هكا، كيبدا يتحمر من الجناب كيف كتشوفوا، كيبدا يتحمر من الجناب. غادي نقلبوها، عمليه كدوز بسهوله كيف كتشوفوا. نقلبوا الكريب ونخليوها تتحمر من الجهه الاخرى، دائما مع عافيه تكون مهيله باش ما يتخطفش لينا لي كريب، يطيبوا محمرين ويطيبوا مقاد.
الكريب ديالي من بعد ما طاب كيجي على هذا الشكل كيف كتشوفوا، ناجح 100%. غندوز مباشره نطيب الثانيه. حاولوا ما تكثروش من العجين باش ما يجيناش غليظ من الداخل. هنا انا غنزيد واحد شويه، كنوزعوا بطريقه سهله بسيطه. نخليوها تنشف. كيف كتشوفوا الكريب ديالي ها هو ناجح. الكريب ديالي من بعد ما كملت الطياب ديالهم كيجيو على هذا الشكل كيف كتشوفوا، كيجيو رطبين ساهلين، كيتطووا بسهوله بلا ما تيتقطعوا. دابا غندوزو للطريقه ديال التقديم. انا للتقديم كنفضل لي كريب نزينهم بشويه ديال الشوكولات نوتيلا. غادي ندهن الكريب ديالي بالنوتيلا ولا اي شوكولاط متوفر عندكم، غندهنها بهذه الطريقه ندهنها كامل على الوجه ديالها كامل. كتبغي شويه الصبر. غنعاود نزيد واحد شويه نكمل الدهن ديالها. الطريقه ديال التقديم كتبقى اختياريه بالنسبه ليا، وليداتي كتعجبهم بهذه الطريقه مع البنان النوتيلا. غناخذوا بنانه نقشروها غنجيبوها غنحطوها هنا في الوسط ديال الكريب وغنبداو نحطوها بحال هكا وغنبداو نلفو البنان مع الكريب ديالنا هكا كيف كتشوفوا. غادي نبداو نقطعو، نحيدو هاد الفائض تيكون لنا في الجناب. انا غنضطر نبدل هاد الموس مقطع لياش مزيان. غادي نقطعو بحال هكا دوائر ونحطو في طبق التقديم. كي تيجي المنظر ديالها رائع جدا. تعجب الوليدات. كتشوفوا المنظر ديالها. انا غنستمر على هذه الطريقه حتى نكمل الكميه اللي بغيت. كيف كتشوفوا ممكن كدردروا على شويه اللوز ايفيلي ولا الفيرميسيل ولا لاصوص شوكولا اللي متوفر عندكم في البيت وعلى حسب الموجود. كنتمنى